السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، أهلا وسهلا بكم مجددا في فيديو جديد وفي يوم جديد. نتمنى باش تكونوا بخير وعلى خير. إذا الفيديو ديالنا كما كتشوف معايا إخواني أخواتي هو على هذا السخان هذا اللي هو ميجي. اللي المشكل ديالو كاين أنه كيقطر لينا من الجهة ديال الممبران وكيهبط لينا يعني كيقطر لينا الماء على الجهة على السويتش. إذا على بركة الله كنحيدو الكاريناج ديال السخان ديالنا كامل باش نحطو الغطاء ديالو فواحد المكان ونخدمو على الجهة اللي عندنا بها الغرض حنايا. إذا كنحيدو هاد لي فيش ديال السخان كامل، إذا من بعد فاش حيدنا هاد الكاريناج ديالنا كامل حيدنا السخان. إذا كما كتشوفو معايا هنا هاد الجهة ديال السويتش هنا فين كيقطر لينا الماء، يعني كيخرج لينا من الجهة ديال الجوان ديال الممبران الكبير وكيهبط لينا على هاد السويتش اللي هنايا. هذا هو المكان اللي كيقطر لينا فيه الماء، كيهبط لينا على السويتش وكيبدا يقطر، ومن بعد كيقص لينا حتى في الكاريناج كما كتشوفوا معايا ديال السخان انه حتى الكركاس ديال السخان انه تصدى وكثرت الماء اللي كيقطر لينا عليه يوميا. اذا باش نحلوا هذا المشكل هذا خصنا نحلوا هاد الممبران هذه نحيدوها. اول حاجه كناخذوا كلامونات وكنحلوا هاد الكرول اللي سخنين في الرادياتور نستعانوا بيدينا، ومن بعد باش يعطينا واحد ليسباس اللي نخدم فيها براحتي كنحاول نحيد هاد يعني هاد الاجزاء اللي كاين راكبه فيهم بطاريه تا هما غادي نحلهم، وغادي نحل هاد لي فيس باش نحل هاد الممبران. يعني غناخد واحد الطورنوفيس وغادي نحل واحد 4 ديال لي فيسات ديالنا هنا اللي كيشدو لينا هاد الرادياتور اللي ديجا لاصق فيه الجوال الكبير، ولكن ما غيكونش عندنا المشكل من هاد الجوال الكبيره. هاد الاغلبيه ديال الكليان كيسحب لهم بان السخان كيسالي لنا من هاد الجوال هذا الكبير خصو يتبدل، ولكن ماشي هذا المشكل. المشكل ملي كيكون الماء كيقطع لينا من الجهه ديال السويتش غالبا كيكون من ديك الابره اللي كتكون داخله لينا كتقطع لينا ما بين الغاز وما بين الماء. يعني كيكون واحد الجوان صغير، كاين اللي كيكون بريسي فيها لداخل وكاين اللي كيكون نقدر نبدلو ليها غير داك الجوان الصغير، ولكن بحال هاد شوفوا هذا ميجي غالبا غادي نضطروا نبدلو عليه كومبلي كامله. اذا كنحلوا هاد لي فيس اللي شادين البطاريات باش نحيدوهم باش يعطيني واحد ليسباس اللي نخدم فيها ما وانا مرتاح. من بعد كنحيد لهم هاد لي فيش ديالهم اللي شادين البطاريات. وهنا كناخذ واحد الطورنوفيس وكنولي عاوتاني نزيد نحل هاد لي فيش ديالي. حيت هاد البطاريات علاش؟ لان هاد الكروات شويه صعاب ما بغاوش تحلوا ليا، هادي اضطريت في بعض الحالات نقدر ما نحيدش كاع البطاريات ونخدم، ولكن هنا كما شفتوا معايا استعصى علينا باش نحلوا هاد لي فيس. غادي عليها باش حيدنا هاد البطاريات باش يبقى ليا واحد المكان اللي انا نخدم فيه شويه ليا. اذا نحاول نحيد هاد لي فيس ونبقى نحاول معهم شويه بشويه حتى يتحلوا ليا، راه كاين بعض لي فيس ما كيبغيوش يتحلوا لينا. اذا غادي نحيد هاد لي فيس كاملين بربعه، ومن بعد غادي نتيري هاد الجزء اللي شاد ليا الممبران. اذا كما شفتوا معايا حلينا الممبران ديالنا في الجهه ديال الكبيره. هاد الجوان هذا راه ماشي هو فيهم غالبا ماشي هو المشكل يعني، ولكن على كل حال كنفحصو ونشوف واش ما فيهش لا ثقب لا والو. هذا هو المكان الرئيسي اللي كيتسرب لينا منه الماء وكيخرج لينا من الجهه الاخرى وكيتسرب لينا على الجهه ديال السويتش. اذا كنتيري شويه بالطرف بحال هكا وكنحاول نحيدو بيديا كما شفتوا معايا. هذه هي الابره اللي هضرت لكم عليها اللي كيدخل معها الماء وكتسرب لينا على السويتش. في هذه الحاله غادي ناخذ واحد الكلي واحد الساروت ديال 16 وغادي نحاول نحل ديك الكرو اللي كيبان لكم باش نجبدها ونصونجيها بوحده اخرى جديده. كما كتشوفوا معايا خديت الساروت ديال 16 وغادي نحاول نحل اذا كما شفتوا معايا هي هذه اللي درت لكم عليها. غنحاول نجبدها كومبلي لان كيكون واحد الجوان واحد الرسول داخل ديالهم
باش ما يطيحلياش لداخل باش ما يستصعبش عليا باش نجبدهم. كما كتشوفوا معايا هذا هو اللي فيه المشكل، يعني غنحاول انني نبدلها بوحده اخرى وغادي نضعها في المكان ديالها المناسب. كاين هذا النوع هذا، وكاين واحد النوع اللي اننا نبدل له غير واحد الجوان ديالو، ولكن هذه بريصه فيها لداخل ميمكنليش غنبدلها، الوغ غادي نبدلها كومبلي. اذا كما كتشوفوا معايا هي هذه الجديده، غادي نحاول ندخلها في المكان ديالها المناسب وتكون الحجم ديالها بحال الاخرى، حيت كاين اللي فيهم الفرق على حسب العبار كل وحده فيهم. غادي نحاول ندورها بيدي شويه، اي ومن بعد ناخذ الزيرو ديال 16 ونحاول نزيرها. كناخذ الزيرو ديال 16 وكنحاول انني باش نزيرها كندور شي 2 دورات 3 دورات تقريبا على ما تجد ليا المكان ديالها المناسب، ومن بعد كنقطع. من بعد كنرجع كل حاجه للمكان ديالها المناسب وكنسد هاد لا ممبران، كنتيستيها بيديا واش خدامه مزيان. بعدا خصها ضروري تكون كتيري ليا مزيان باش كيتحل ليا ديك البلاصه ديال السويتشه باش يدوز ليا الكاز. الوغ كنركب السويتش، كنركب لا ممبران ديالي هنا، كنحطها في المكان ديالها المناسب وكنركب ليها هاديك 4 ديال لي فيز ديالها، ومن بعد كنمونطي السخان كما كان في الاول وكنمشي للعمليه ديال التجريب ديالي وكنجرب السخان ديالي واش خدام مزيان. كما العاده فاش ما نلصقت هذه كناخذ طورنوفيس وهاد لي فيز ديال 4 وكنحاول نفيسيهم في المكان ديالهم المناسب. اذا كما شفتوا معايا العمليه دي سهله وبسيطه للغايه، وصل شويه ديال التركيز وغيكون كلشي على خير ان شاء الله. الوغ كندور على هاد لي فيز ديالي ب4 كنفيسيهم مزيان. اذا من بعد فاش فيسيت هاد لي فيز ديالي كاملين ب4 كنزيد هاد لي فيز اللي كيشد ليا هاد الجروب مع الكاريناج لتحت. وديما نحرص تنزير هاد الفيس هذا اللي كيشد ليا الكاريناج مع هاد الجروب هو الاول، ومن بعد عاد نلصق هاد الكرو اللي جايه من المومبرا، اي ابخي نلصق هاد لي فيس اللي كيشدوا ليا البطاريه ديالي. اذا كما شفتوا معايا من بعد ما مونطينا كل حاجه في المكان ديالها المناسب، كنحاول نشنتي هاد لي فيش مع بعضهم كل واحد مع المكان ديال في المكان ديالو المناسب باش ندوزو العمليه ديال التجريب ان شاء الله. اذا اخواني اخواتي كما شفتوا معنا من بعد فاش شنتينا هاد لي فيش كلهم كل واحد في المكان ديالو المناسب، كنحاول نركبو ديجا البطاريه كنديرها كبير، كنتيست صباعيا نسمع الصوت ديال البلكي كيضرب، ومن بعد نمشي للعمليه ديال التجريب ونلصق الغاز ونحل البوطه. وكما شفتوا معايا مليح لينا الماء البارد، السخان ديالنا هو شاعل، والجهه ديال السويتش اللي كتقطر هي كتشوفوا معايا هنا، يعني ما فيها حتى شي قطره، يعني خدام السخان ديالنا والحمد لله كل شيء داز على ما يرام. اذا كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى باش ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوناش من لي لايك ولي زابوني باش يبقى يوصلكم ديما الجديد، والجديد مفيد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.